السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله وإخواني في الله، أسألكم بالله يا إخوان تتأملوا في هذه الآية. الله عز وجل يقول: كذلك أرسلناك في أمة قد خلت من قبلها لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب. انظروا وتأملوا إلى رحمة الله عز وجل. يكفرون ويأتي الله عز وجل باسم الرحمن. انظروا إلى كلام الله عز وجل يقول: وهم يكفرون بالرحمن. أتى الله عز وجل باسم الرحمن، وهذه دلالة يا إخواني أن الله عز وجل رحيم رحمن. إذا عاد الإنسان إليه وتاب الإنسان إليه فإن الله عز وجل يقبل، حتى وإن كان من المشركين، حتى وإن كان من النصارى، حتى وإن كان من اليهود. الله عز وجل يقول: أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم. ويقول ربي عز وجل: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف. الله عز وجل رحيم، نريد أن نقبل على رحمة الله عز وجل حتى نرحم من الله.